هاي عسلامة الناس كل صحة شريبتكم. اليوم باش نحكيو على الكليروميزور ميلو 4. بيان سور كالعادة الفابريكون هو إليف. هذه لابواط نتاع الميلو. هنا نشوفو تصويرة نتاع الكليروميزور، وهنا مكتوبة ميلو 4. هنا يقولك نيو او سي 2 كويل، معناتها الريزيستونس اللي فيه ولا الماج كما نقولو في تونس هي نوع جديد معناتها بارابور الميلو 3. غير تركتابل نحكيو عليها شنيا من بعد. هنا عندنا دو فيرسيون، ثم فيرسيون 4.5 ام ال وهي فيرسيون 2 ام ال. الفيرسيون اللي عندي انا هي 2 ام ال. هنا على جنب هوني وين الكود دابا نلقاو دي 22 اللي عندي انا. دي 22 هو نحكيو على الديامتر بيان سور، خاطر ثم كيما قلت لكم دو فيرسيون، ثم دي 25 و دي 22. دي 25 هو 25 ديامتر، يهز 4.5 مليلتر، والدي 22 كيبل عندي انا يهز 2 ام ال. هناك العادة سكراتش كود وباش نشوفو اوتونتيك ولا لا، اوريجينال ولا لا. هنا يقولك شنو محطوط في البواط معناتها. فوالا كيف نحلو البواط نلقاو ساشي صغيرة فيها 2 جوان، نشوفوهم بعدين تاع شنيا. بون هنا ثم بلا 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 نتاع سيكوريتي كالعادة، هذيك سي نورمال. هوني الكتاب نتاعو المانيوال. هذا الكليروميزور ميلو 4 شباب برشا، نحطوه دو كوتي نحكيو عليه با ديتاي من بعدين. نلقاو معاه دو ريزيستونس، واحدة في الباكو هنا اللي هي 0.50 اوم 0.5، وواحدة في وسطو اللي هي 0.3 ولا 0.30 كيف كيف. نحيو الجروبج هذا كله نحكيو أكثر ديتاي على الكليرو. الوغ كيما قلتلكم هو 22 دو ديامتر، كي تلقى دي 22 معناتها 22 دو ديامتر اوتوماتيك. هنا الفابريكون هو إليف سي او كونفورميتي اوروبيان. الجديد في الميلو 4 بارابور الميلو 3 بالنسبة للعباد اللي ديجا كسبت ميلو 3 تعرف شنيا. لهنا الاير فلو نتاعو نلقاو سيغ لو كوتي كيما الاكثرية نتاع لي زاتو ولا لي كليرو لي موجودين تويكا. معادش عندك الباك من اللوطة، الباك دير فلو اللي ندوروه هكايا هكايا انا نراه سي بلو سامبل ونراه خير. علاش؟ خاطر قبل الباك هذيك ساعات ما تحبش تدور بالكدا، ولا ساعات كي تنفخ، خاطر ساعات اوني اوبليجي معناتها باش ننفخو في الاتو. كي تنفخ الفابور ترجع ليك معناتها. هنا لا، هنا سي ميو، هكا سي ميو. الحاجة الجديدة زادة اللي هي التوب كاب، ما عادش تحل التوب كاب باش تعبي الليكيد نتاعك. هنا عملوا كيما سموك ظهر لي تي في 8 اكزومبل. عندنا لهنا ثم فلاشة عاش كان تشوفوه السوانس نتاع كيفاش باش تدز التوب كاب نتاعك. فوالا تعبي تو سامبلومون ليكيد من هنا، سي بوكو بلو سامبل ملي تقعد تنحي شاك فوا دي فيسي في التوب كاب، وساعات سي مال فيسي ولا حاجة. هنا سي بلو سامبل، حتى بيد واحدة تاك تحل وتسكر، سي تري سامبل. فوالا بيد بركة تحل ولا تسكر، سي توب. دريب تيب كيف كيف ما عادش هكا دريب تيب كيما نتاع الميلو 3 القديم، الماتير نتاعو كيما الاساس. هنا ماتير ديلغان جو كوا، سي اغريابل فرانشمون في الفم، سي اغريابل. اونفان ولا سامبل برشا بالنسبه للمينو 3. هنا باش نحلو الريزرفوار نتاعنا كالعاده، بون تشد من فوق وين التوب كاب والبيركس، وتدور البارتي الوطنيه. فوالا هذه ريزيستونس جديده اللي هي او سي 2 اسمها. وعملوا ريزيستونس واحده اخرى بعد ما شريت انا هذه، عملوا ريزيستونس واحده اخرى اللي هي فيها كونتال ميكرو بيرسي معناتها اكثر سافور وابارامون خير معناتها. مازلت ما جربتهاش. بون ريزيستونس تشبه بالضبط معناتها كل شيء فيها كيما بريس كيما الريزيستونس نتاع المينو 3.
ودايور معناتها هذه راهي ريزيستونس هذه تركب على الميلو 3 وريزيستونس على الميلو 3 تركب على هذايا على الميلو 4. مي بون سي با لو بوت على علاش على خاطر الميلو 4 دو بريفيرونس بالريزيستونس نتاعو خاطر يعطي اكثر السافور يعطي خير من ميلو 3. كيما قلت لكم في الباكو نلقاو ريزيستونس 0.5 وفي هو نلقاو ريزيستونس 0.3. فوالا هذا البلاطو من اللوطا فيه جوان كي كبير، بلاطو تري سامبل حتى في التنظيف وكل شيء ساهل برشا. هنا بالله ديتاي كسوا الميلو 3 ولا الميلو 4 هنا نشوفو البين نتاعو راهو ماهوش معناتها متنجمش تدفيسي ولا ديفيسي معناتها بين فيكس. الوغ ما دو بريفيرونس ما ننصحكمش باش تجربوه على مود ميكا. بالنسبه للعباد فابي بالميكا ما تجربوش على مود ميكا هيبريد على خاطر ما تنجمش تعمل ريغلاج باش تطلعو شويه باش يعمل ان بون كونتاكت مع لاكيو نتاعك. الوغ ما ننصحكمش ثم شويه خطر. تنجمو تستعملوه مع اي بوكس الكترونيك مي مود ميكا هيبريد كيما قلت لكم دو بريفيرونس لا. هذا ريزيستونس رجعوها لبلاصتها تري سامبل. لا فلو سامبل برشا باش تتحكم فيه معناتها ساهل موش كاسح معناتها لي جوان نتاعو وكل شيء. فوالا تشوف كيفاش. وهذه البارتي فوقانية مفيهاش حاجة كبيرة. هنا نلقاو البيريكس نتاعنا كالعادة تحط صبعك لهنا وتجبد البيريكس لوطا باش تنحيه. هوب شغلتها. ولو انه حتى كان طاح ما يتكسرش على خاطر هنا نشوفو اللي عملو بيريكس فرانشمون معناتها وصل ليبيسور خشين برشا. نتصور حتى كي تنزل بالكدا وكل ما يتكسرش معناتها سي ديجا حاجة باهية. بون انا خديت كوميم بيريكس ابار خديتو وحدو هذا قلت نسي جامي يتكسر. فرانشمون ظاهر لهنا ليبيسور ظاهر بالكدا. هذا بارتي فوقانية توب كاب والطرف هذي لي تاع الشوميني تجي فوق ريزيستونس هذي. هنا كيما قلت لكم على السيستم كالعادة تابعو ديما الفلاش السونس تاع الفلاش معناتها لهنا لقدام. هذا دريبتيب كي تنحيه فيه دو جوان كالعادة. بون الجوان هذايا راه اوزر هنا في الباكو نلقاو كان دو جوان كهو. هو الجوان الكبير اللي هو هذا والجوان الاخر اللي هو هذايا. هذايا لكحل الداخلين هذا. باغ كونطخ ما نلقاوش الجوان البلون هذا جوان دو رومبلاسمون ما ثماش. وما نلقاوش دو بتي جوان تاع دريبتيب منعرفش علاش. اذا كان تحبوا تبدلوا جوان هذايا اللوطاني سي تري سامبل. ما تاخدوا تي حاجه كيما هكايا بونتو اللي هو ملقاتو اللي هو معنا ندخلو لهنا هوب وتنحي الجوان دو سامبلومون. بون مش نحيه انا على الاخر دار الحكايه سي بون واضحه معناتها. بدل الجوان تاعك. بون طبيعي كما بقى كان نحطو ليكيد و نعبيوه نعبيو الريزرفوار. في الليكيد اخترت بون بالنسبه لي انا في الكليروميزور جو بريفير ديما حاجه فويتي مونطولي شويه. عندي دو اللي هما كسوا الاوني هذايا ولا هذايا راه موش هذا ستير هذايا راغناروك.
التيميت راغناروك، تما التيميت اوني نفس الفابريكون عملوا التيميت راغناروك، فرانشمون بنين برشا. هذايا الكونسونطري معناتها، هذايا الدبوزة نتاع الكونسونطري نتاعو. وبالنسبة للأوني تعرفوها معناتها هذايا الدبوزة نتاعو. الوغ الراغناروك اللي هو فروي روج مونتولي، تما برشا فريشور. بالنسبة للناس اللي متسانسة بالغيداستير وتحب تبدل حاجة قريبة للغيداستير وما أبل، ننصحكم بالراغناروك، فرانشمون بنين برشا. بون انا محل انا ما عنديش مشكله مع ريداستير، مي بالنسبه للعباد اللي تقلق منه ريداستير نتصور على خاطر فيه لانيس والريغليز معناتها هما فورس يولي يقلقوا شويه معناتها، هذيك الحاجه الوحيده. هذايا الراغناروك ما فيهوش الحكايتين هذوما، فرانشمون بنين برشا وبرشا فريشور تويكا جاي سيف، حاجه طايره برشا. مي بون مش باش نحطو هو تويك بور لو خاطر عندي مده مبابي فيه، باش نحطو الاوني. الوغ كالعاده ديما الفو ديما واحد ماذا بيها كي يخلط دبوزه، سيرتو تبدا عندكم نيكوتين في الليكيد نتاعكم قبل ما تصبها فيها حتى شي. فوالا الحكايه تاخد 3 سكوند تخلط باش النيكوتين وكل شي يتخلط بالكدا. وكالعاده زادا كل اول استعمال نتاع ريزيستانس، بون الماش بلوتو الماش هنا في تونس نقولو الماش، ما تنساوش تعمل لامورساج نتاع الماش نتاعكم معناتها، مش تصب الليكيد فابي ديريكت تنجم تحرقها فيه ساعه ديغي دو في نتاع الماش نتاعك تقل معناتها. هنا عندنا 4 كوتي يوما هنا، كل واحد نحطو فيه قطره قطرتين نتعداو اللي بعد وانسي دو سويت. كي تشوف القطن يشرب تنجم تعاود دور وتعاود اشاك فوا كل بلاصة. بون تنجم تحطو زادا في الوسط، مي يردو بالكم معناتها مش في الوسط في النقبة هاذيك معناتها بالنسبة للعباد متعرفش، مي فوق بلوتو فوق الكرياج البارتي هاذيك على جنب، قطرة منا سي بون. سي تري سامبل. من بعدين نحطو البارتي فوقانية هكا، كبسة صغيرة سي بون. حل الفلو بون تعبي ماذا بيك تخلي الفلو مسكر من الأول كي باش تعبي الريزرفوار بتاعك. هوب هنا كي باش تعبي الريزرفوار ماذا بيك ما تنزلش برشا على الفيول خاطر نجم يعاود يخرج من هنا معناتها كي يعمل ابيل دير يعاود يخرج، تعبي بشوية بشوية. فرانشمون عندي توا عنده شهر عندي ما ثم حتى فويت، زيرو فويت. فوالا الحكاية هذيا نسيت باش نقولها لكم، جملة وساعات نخليه معناتها نحطو هكا في بلاصة هكا على جنب، متكي على جنب ومعبي بالليكيد وجميل لقيت فيه حتى قطرة فويت لا. ممكن تعبي ريزرفوار أول مرة تخلي الرفلو كيما قلتلكم مسكر، تسكر التوب كاب نتاعك تحطو في السونس هذايا وتحل الرفلو. هوب فوالا هاو قدامكم مش نلقاو حتى فويت، هذي حاجة جارانتي. اللي باش يلقى طرف فويت اللهم راهو ما كبسش الماش نتاعو مليح على البلاطو ولا عنده ديفو فابريكاسيون. مي جينيرالمون كان نشوفوا لي فيديو الكل نتاع لي ريفيور اللي يحكيو على الميلوكات الكل يقول لكم البوان بوزيتيف هذا اللي هو ما فيه حتى فويت. الوغ كي نحطو كيما قلنا الماش اول مره بالنسبه للعباد متعرفش بيان سور تعملوا كيما وريتكم، بعد تعبي الريزرفوار نتاعك وتخليه يرتاح حكايه 10 دقائق ربع ساعه باش الماش يشرب مليح الليكيد. هذا اول استعمال الحكايه هذه، ما تعملهاش ديما، تعملها اول مره كهو تبدا ماش جديده باش الماش يشدك اكثر. وعلى فكره الماش هذا راه يشد اكثر من الماش نتاع الميلو 3، ديغي دو في نتاعها اكثر برشا، و روندو سافور تعطي خير سافور من الميلو 3. نخليه يرتاح دريجين ربع ساعه بعد نرجع لكم.
بون بعد ما خليناه بعد ما خليناه يرتاح دريجين ربع ساعة نجمو نبابيو ما ثم حتى مشكل. انا خليته صدقوني خليته اكثر برشا من ربع ساعة، ظهري عنده توا حكاية نص ساعة. كيما تشوفوا كيما قلت لكم ما ثم حتى قطرة فويت. فوالا فرونشمون شباب برشا، انا حطيتو على ستيك بيكو باش تشوفوا شنو يعطي ابري. غرافيور حلوة ميلوكات محطوط عليه. فرونشمون كيما هكا يعطي سيت اب حلو برشا. جربوه عشان على بوكس اخرى اكزومبل بارانورمال. مع اي بوكس يعطي فرونشمون شبايب برشا. فوالا عطات الماش 0.27. بون نجربو. بنين برشا فرونشمون سورتو في الخويتي مونتولي فرونشمون بنين برشا. سافور طيارة عالمية عالمية على الاخر. اللي عنده ميلو تغوا ننصحو يبدل ياخو ميلوكات وما يندمش. نجمو نجربوه زاد على مود هكايا توبولير كيما هذايا بيبلاين. يعطي فرونشمون كيما قلتلكم يعطي مع اي بوكس مع اي مود يعطي. ولا يا جماعة ما بقالي كان نقول لكم ان شاء الله في دي فيديو اخرين. بون فاب للناس الكل. ان شاء الله بقية رمضان مبروك عليكم الكل، واذا كان ما عملتش فيديو قبل العيد ان شاء الله عيدكم مبروك. وكما قلت لكم ان شاء الله في دي فيديو اخرين. نقول لكم كان تصبحوا على خير. تشاو تشاو الناس الكل.